أي يا سيدي، دبارة اليوم هي طاجين السلطة المشوية البنة العالمية اللي تتطلب منا القضية هذية: 300 جرام لحم هبرة، 150 جرام طماطم كعب، 250 جرام فلفل حلو، 250 جرام بصل، 100 جرام جبن مرحي gruyère، 100 جرام بابة خبز، 50 جرام كبار مالح، حارتين عظم، ليمونة صغيرة مالحة، فنجان صغير متاع زيت، نص مغرفة طماطم معجونة، نص مغرفة فلفل زينة، نص مغرفة تابل، فلفل أكحل وملح. أي نقصوك اللحم طريفات صغار ونزيدو عليهم رشة ملح وفلفل أكحل، نخليوهم يتقلاو شوية في شطر فنجان متاع الزيت مع بصلة صغيرة مقصوصة جيدة، ومن بعد نزيدو عليها طماطم المعجونة وفلفل الزينة ونمرقوها بشوية ماء ونخليوها تطيب على نار هادية. أيا بعد نمشيو نشويو أكل باقي متاع البصل وقرينات الفلفل وطماطم الكعب. بعد ما نظفوهم نقصوهم طريفات صغار ولا نهرسوهم بيد المهراس. أيا بعد ما نظفوا الكبار ونكملوا نقصوا كل ليمونة طريفات صغار ونفتفتوا هاك البابة متاع الخبز ونزيدوا جبن المرحي والعظم ونخلطوهم الكل مع بعضهم. بعد ما يطيبك اللحم متاعنا نصبوا عليه الخليط الكل ونعملوا فوقه رشة ملح وفلفل أكحل ونحطوه فك الكوشة يطيب. وكولوا وتذكروني، صحة وفرحة ليكم، بالشفا والهنا.